السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معاكم دكتور عمر فرحات، وهنتكلم بإذن الله في الفيديو بتاعنا النهاردة عن التحاليل اللي مطلوبة من الواحدة الحامل في أول الحمل. يعني لو في واحدة خلاص عرفت إن هي حامل هنقول لها مبروك، بس في شوية تحاليل كده مطلوبة منك إنك تعمليها عشان نطمن عليكي ونطمن إن الجنين هيبقى ما عندوش أي مشكلة إن شاء الله. التحاليل دي مهمة جدا جدا عشان في حاجات لو احنا عرفناها في أول الحمل هتبقى أفضل بكتير جدا ما عرفناها في مرحلة متقدمة من الحمل. التحاليل دي مهمة جدا جدا جدا، ما ينفعش واحدة تستهون بيها او ما ترضاش تعملها عشان صحتها وعشان صحة الجنين كمان. اول حاجة خالص هتحللي سكر. طب واحدة ممكن تقول ان هي مش مريضة سكر او ما عندهاش اي اعراض يدل ان هي عندها مرض سكر فمش عايزة تحلل. لا طبعا لازم تحللي سكر حتى لو انت ما عندكيش اعراض، لان في ناس ما بيبقاش عندهم اي اعراض خالص وبيبقوا عندهم سكر، فبالتالي مش هتخسري اي حاجه خالص لما تحللي السكر وتطمني ونطمن ان شاء الله ان الحمل مش هيحصل فيه مشكله بسبب مرض السكر. تاني حاجه المفروض هي تعملها هو تحليل الدم. تحليل الدم من الحاجات المهمه جدا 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 ان اي واحده حامل تعملها عشان نطمن على حاجات كتير جدا من تحليل الدم ده. اول حاجه خالص هنطمن هي عندها انيميا ولا لا. كمان هنبص على الصفائح، هنشوف هل هي عندها مشكله في الصفائح ممكن تعمل نزيف وهي حامل ولا لا. كمان هنبص برضو على كرات الدم البيضاء، هيديني برضو انطباع كويس على الجهاز المناعي. فبالتالي تحليل الدم من الحاجات اللي هو صورة دم كاملة اللي هو السي بي سي من التحاليل المهمة جدا جدا ان اي واحدة حامل تعملها. كمان فصيلة الدم من الحاجات المهمة جدا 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 ان كل واحدة تعملها، لان ممكن يكون فصيلة دم الام دي نادرة، وبالتالي لو احتاج الدم في فترة الحمل او احتاج الدم في الولادة لازم نكون عارفين فصيلة دمها ونكون مجهزين نفسنا ان هي عندها فصيلة دمها نادرة. كمان برضو ممكن يكون بعض فصائل الدم عند الام يحصل اختلاف ما بينها وما بين الزوج فيؤدي ان الطفل ده يحصل له صفرة بعد الولادة، فبالتالي برضو لازم نبقى عارفين ففصيلة دم الام وفصيلة دم الاب لازم يكونوا معروفين، ودي من الحاجات المهمة جدا جدا جدا. نيجي بقى لتحليل ار اتش. تحليل ار اتش من اهم التحاليل اللي ممكن تتعمل لاي واحدة حامل، لان ببساطة في ناس ار اتش بوزيتيف، ار اتش موجب، وار اتش سالب. الار اتش الموجب او الار اتش البوزيتيف هو دول الاكثر شيوعا، يعني 85% من الناس ار اتش بوزيتيف. طيب الار اتش نيجاتيف بقى دول 15% بس من الناس، برضو ما هماش نسبه قليله خالص ان احنا ما نشوفهمش، لا موجودين عادي بنسبه برضو كبيره ان الناس تشوفها. يعني نبقى عارفين ان الار اتش النيجاتيف ده مش مرض، يعني مش هتسبب لي اي مشاكل صحيه خالص عند الواحده. يعني لو في واحده ار اتش نيجاتيف مش معنى كده ان الار اتش بوزيتيف احسن منها، او مش معنى كده ان الار اتش النيجاتيف هتتعرض لمشاكل صحيه غير الار اتش البوزيتيف. لا طبعا ملاش اي علاقه خالص بالمشاكل الصحيه، بس هي الفكره كلها ان لو الجنين طلع بوزيتيف نتيجه ان زوجك بوزيتيف يبقى انت ساعتها ممكن يحصل مشكله للجنين. يعني الموضوع ببساطه كده رحله الار اتش ان الواحده هتعمل تحليل ار اتش، طلعت الار اتش بتاعها موجب او طلع الار اتش بتاعها بوزيتيف، خلاص هي رحله الار اتش بتاعتها انتهت على كده وتكمل حملها ان شاء الله طبيعي. طيب لو في واحده طلعت الار اتش بتاعها نيجاتيف ساعتها الزوج هيعمل تحليل ار اتش هو كمان. طيب الزوج بقى طلع نيجاتيف هو كمان زيها يبقى مفيش اي مشكله والاثنين هيقدروا يكملوا مع بعض مفيش اي مشكله عادي. طيب لو الزوج طلع بوزيتيف لا ساعتها كده يبقى الجنين بقى ممكن يبقى بوزيتيف، وساعتها هيعمل مشاكل وممكن يحصل اجسام مضاده نتيجه للار اتش دي وتعمل لي مشاكل عند الجنين. غالبا الجنين الاول ما بيحصلوش اي مشكله ان شاء الله، هي المشكله كلها في الجنين الثاني، فعشان كده لازم الحقنه بتاعه الار اتش تتاخد عشان بعد كده تعرفي تحملي طبيعي مفيش اي مشكله ان شاء الله. كمان تحليل البول من الحاجات المهمه جدا جدا ان اي واحده حامل تعملها عشان نشوف لو في التهابات في مجرى البول او التهابات في المسالك البوليه، ونشوف برضه هل في بروتين او هل في سكر في البول. كل الحاجات دي لها دلالات معينه عند الدكتور مهمه جدا جدا ان هي تتعمل. كمان تحليل التوكسوبلازما من الحاجات المهمه جدا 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 ان هي تتعمل. في ناس ممكن تقول ان هي ما بتتعاملش مع قطط فبالتالي التحليل ده مش مهم بالنسبه لهم، لا خالص. التوكسوبلازما ممكن تيجي من اكل حاجات معينه، فبالتالي حتى لو في حد ما بيتعاملش مع قطط بس بياكل الحاجات دي فبالتالي ممكن يحصل له توكسوبلازما. فبالتالي لازم اي واحده تحلل توكسوبلازما، لان انت برضو لو عرفتي ان انت عندك توكسوبلازما في اول الحمل اكيد افضل بكتير قوي قوي انك تعرفيها في مرحله متقدمه من الحمل ويكون حصل مشاكل عند الجنين. يبقى تاني التوكسوبلازما من التحاليل اللي ما ينفعش واحده ما تعملهاش، حتى لو انت ما بتتعامليش مع قطط ومتاكده 100% لازم برضو تعملي تحليل عشان تطمني عليه. كمان تحليل الغده الدرقيه من التحاليل اللي ممكن الدكتور يكتبها لبعض الناس، هي مش من التحاليل الثابته اللي بتتكتب لكل الناس يعني، بس ممكن الدكتور يكتبها في حالات معينه لو في واحده عندها سمنه مفرطه مثلا، او هو شاكك ان ممكن يكون عندها مشاكل في الغده الدرقيه، او في عندها تاريخ عائلي بمشاكل في الغده الدرقيه. بس عامه لو في واحده عملتها مش تخسر حاجه انها تطمن على نفسها، يعني اي واحده حامل لو تقدر ان هي تعمل تحليل الغده الدرقيه عشان تطمن على نفسها مش تخسر حاجه خالص. كمان الدكتور هيستخدم السونار عشان يبص على الحمل ده جوه الرحم ولا خارج الرحم، لان لو في حاله الحمل خارج الرحم لازم الدكتور يتدخل فورا، لان دي حاله
مهدده لحياه الام. فبالتالي السونار عشان الدكتور يعرف منه هو الحمل خارج الرحم ولا جوه الرحم عادي، من الحاجات المهمه جدا اللي تقريبا مفيش دكتور ما بيعملهاش. دي كده اشهر التحاليل الثابته اللي بتتكتب لاي واحده لسه في بدايه حملها. يعني اي واحده عرفت انها حامل خلاص الدكتور بيقول لها مبروك، بس لازم تعملي التحاليل دي. في تحاليل تانية بقى هتختلف حسب حاله كل شخص. يعني ممكن تكون واحده مريضه بحاجه معينه فالدكتور يبدا يوصف لها تحاليل خاصه بيها، او في ناس عندها تاريخ مرضي من حاجه معينه هيبدا يكتب لها تحاليل خاصه بيها، او في مرض معين منتشر في بلد معينه فالبلد دي الدكتور هيكتب تحاليل خاصه بيها. فالتحاليل دي بتختلف بقى حسب منطقه لمنطقه، حسب حاله كل شخص للتاني. العيله دي في مرض وراثي مشهور فيها فيطلب تحاليل خاصه. فدي حاجات تختلف، لكن الحاجات الثابته اللي هو الحاجات اللي انا قلتها ان شاء الله دي حاجات ثابته عند اي واحده لازم تعملها. التحاليل اللي انا قلتها دي تحاليل مهمه جدا جدا، ما ينفعش حد يتجاهلها، لازم تاخدوا الموضوع بجديه وباهميه، وباذن الله تطلع التحاليل كلها كويسه وما يحصلش اي مشكله ان شاء الله. اتمنى يكون الفيديو مفيد ليكم، وما تنساش تعمل اشتراك في القناه ولايك للفيديو لو كان عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.